شوف، ما كاين حتى شي مراقبه، لا على صحاب اللحم، راك شتي شنو داروا فينا، لا صحاب الخضره، راك شتي بلاتي. شنو داروا، بلاتي. لا بلاتي. صحاب ما الدجاج، تنقش، ما راك شتي شنو تنقش. داروا. ما تنقش. أنا ما كنقش. مالين أنا ما اللحم. كنقش. ما أنا ما ياك. كنقش. ذاك الملتمس ديال الرقابه، انت اللي فشلتي. وشوف، عطاها ليه، تقلب راسها، طفى والله تطفى. ياك انت بالمعارضه. هادشي اللي قال، ما يقول عطاه ليه، تقلب وجهه، ما يجي شوف، فوق ما تكون تدو مع شي واحد يبان لك تيجير تيحك في راسو، عارفك بلي زلقتيه، شوف. طلبتي باش تلقي الخطاب ديال المعارضه. هذه هي باش واش ضروري الخطاب ديال المعارضه؟ واش حنا المغاربة باغيين الخطاب ولا باغيين تقصي؟ جاوب. يلا، جاوب. اش كيبقى تيجير فيه؟ parce que الدراري هذا بعد اكبر شفار، هذا بعدا ما فهمتش انا اش باقي تيدير في البرلمان اخو، والله ما فهمت انا بالله. هذا اضرب 17 مليار، تخيل معايا 17 مليار تحاسب عليها، ما حتى شي حاجه. شكون اللي عقل على الشوهه اللي كان دار لينا حنا؟ هذا كان وزير ديال الرياضه. هذا شكون اللي عقل على الشوهه اللي كان دار لينا في كاس العالم للانديه، فاش كانت صبات الشتا في ال terrain ديال مولاي عبد الله واقيلا، قبل ما يولي هذا مولاي عبد الله اللي شفنا دابا، فاش دخلوا تي بالكراطات كيحيدوا الماء. هاد الشيء هذا من مورا ما ال terrain دقاد، تخيل معايا دقاد ال terrain، يعني دقادو، فهمتي؟ وشحال من حاجة باش انه يستضيف داك كاس العالم للانديه، وفي الاخر ما داروش حتى دوك اللي normalement يجمعوا الماء، وهذا بحال الصروبه حاجاكم تيكونوا في الجناب وكذا في التيرانات. 17 مليار ديال سميتو ديال اعاده تاهيل المركب، ودخلوا تيجربوا الكراطات. هاد خونا هذا اش كيجير؟ ولا شي ضرب عليه شي zoom، شو كيدير؟ طفى دابا هذا، والله تطفى بالرب. اش كيبقى تيجي؟ بسبب هادشي هذا باش عباد الله نايضه مقيحه خارجه كتغوت، بسبب هادشي هذا. هو هذا صاحبي سافر 17 مليار وباقي يجيبنا. كان ما عطاش عطينا في البرلمان دابا، واقيلا شي رئيس تاع شي حاجه. علاش اصاحبي ضرب 17 مليار؟ خاص يكون في الحبس، normalement خاص يكون في الحبس، خاص يكون تيتعاقب. تي ما فهمت انا، والله ما فهمت.